كيفكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ اليوم طبختنا هي المعكرونة بكريمة. قطعت هون الفطر، كمان قطعت الدجاج، وهلا رح نسلق المعكرونة. هلا انا رح احط نص تقريبا او ثلاث ارباعه هيك كمان كده، تمام. هلا حبايبي لبين ما تنسلق معنا المعكرونة، قلي الدجاج والفطر هون، تمام. تمام، ورشة بهار مشكل، ورشة زنجبيل، ورشة كزبرة يابسة كتير بتعطي طعمة طيبة، ورشة شطة حمراء. حبايبي بعد ما اخذوا معنا هذا اللون، تأمروا هيك شوي، رح نشيلهم ونحط الفطر فورا بنفس القلاية. هلا حبايبي بالقلاية نفسها رح نضيف الفطر. هلا حبايبي للفطر رح ضيف انه في ناس بتضيف سن توم، بس انا رح اضيف ملعقة توم انه بودرة هيك صغيرة، ورشة كاري. عن جد الريحة كتير حلوة. هلا كمان بنقليهم. هلا حبايبي رح انشل المكرونة، تمام. حبايبي هذا اللون اللي انا بدي اياه للفطر. سلقت المعكرونة وبرشت الجبنات وقليت الفطرات، كمان عندي هون الدجاج جاهز. هلا رح طبقهم كلهم فوق بعضهم. رح اضيف الدجاج، وهلا رح اضيف الفطر، الكريمة، تمام. هضيف الثاني انا. هلا حبايبي حضيف الكريمة، ضفت علبة، هلا رح اضيف علبة ثانية. مية المعكرونة اللي سلقناها فيها شي كوبجايتين هيك عليهم. في ناس بتحط حليب حسب الرغبة. هلا حبايبي رح اضيف المعكرونة، تمام، بس شوي خلاص. حبايبي بعد ما نغنغتها هيك كلها بالمرقة، شوفوا لي كيف وغرقت المعكرونة كلها، تمام. لسه عندي الجبنة رح اضيفها واشويها بالفرن. هلا حبايبي رح اضيف الجبنة على الوش. حبايبي طبق المعكرونة طبقناه فوق بعضه وصار جاهز، بس بده شوي. وهيك استوت معي الصينية حبايب قلبي، وصحتين وعوافي على قلبي وعلى قلبكم.